ان شاء الله يا تكون شي رب. معززه من عند الله. يا ويكون الله يشافيك لهاد الوليدات. يا رب. ويكون غير لا شوف، واخا يكون الاب، واخا تكون خوالات، ما يفوتهم حتى واحد، ولكن عمر الام. يا ربي. الله داكشي الله اللي يخليكم تيخليك. لبنياتك. هادشي الله يشافيك. والوليدات. يا ربي يحفظ لك. الله يفرجها عليك. الله يهنيك الحبيب، الله يشافيك الحبيب. ندير نرجع عندك، راه ما نسيت. اجي مرحبا. والله متخلي ما الله نسيت. يهنيك يا نجاة. وعطيها لبنتي. انا عطيتها انا لها. شيا الحبيب. وخذي لبنتي. انا عطيتها لها. عطاتها لي الحبيب، الله يهنيك. انا عطيتها لها خير. الله يهنيك الحبيب. اجي وليدي، اجي اجي نبوسك. بوس خالتي بوس. الله يهنيك. هذا تيخرج. الله يشافيك، الله يهنيك، الله يهنيك الحبيب. نجي عندكم ديما صافي. يلا. هاد واحد اخويا، الله يجزيك الخير، الله يخليك، الله يخليك صحتك، الله يخطيك، الله يطول عمرك، الله يخليك، الله يحفظك ويحفظ لك وليداتك اخويا. الله يهنيك الحبيب. الله يجزيكم الخير الحبيبه، الله يجزيكم الخير. ما كليتو ما شربتو لا، ما حتى حاجه. لا ناخذ نجيبو، ماشي نجيبو المسكينة العين عاد ناكلو عندهم اسماء، عاد نديرو يتيم. الله يخليك الحبيب، جيتو ذاك النهار هكا كل يوم عاود. الله يعطيكم. الله يجعل في بيتكم شي معجزه من عند الله، ونطلبوا به كل شي شفاء من عنده يا رب. يا ربي. الله. نسيت ما عطيتش التحية للمتابعين، وتبارك الله عليكم المتابعين، والله غير حنا ملي جينا حنا نبكيو ولا تلفنا، ونتمنى يا ربي دعيواتكم الحباب مع هاد الولد خالد، وكي قالوا توقفوا حتى مع اسماء، راها كي مسكينه حتى هي تطلع الكبده، مع عينها هنا مع عينها هنا، واختها وليداتها، وباقي فيها الوليدات هادو اللي كيأزموا كاع ياقوتها، واخا عمرها في حالها مسكينه كتفكر الوليدات. ما نكذبش عليك. انا ما كاين لا يفشلني قد ولادي، مازال هي كنقول قدر الله تصرف فيها، ولكن الوليدات هما اللي ذابحين ليا. كنشوف الوليدات ديالنا ترقدوا ولا رقدوا، تهزهم من البلايصه وتحاولوا. الله يهنيك الحبيب، شو مسكين فرحان غير فرحان، ما مسكين والو، مسكين اللي فرحي فرحي هاد الوليدات، وحق الله فرحي هاد الوليدات. غادي يجنة. جنتكم بغا الجنة واللي بغا الحجرة في هاد الوليدات، وحق الله العظيم. وانا ندير نرجع عندكم. الله يجزيكم الخير. كما كتشوف اخوتي، بعد ما خرجت اختي ناجيه علقوا البنيت الكبيرة هي هادي، تاثروا جاو عند امهم وبداو كيسمعوا، لحقاش حنا ما كنبغوش نقولوا لهم الحالة ديال امهم، ولكن ملي كنجيو نصوروا خوتي راه ضروري كتقولوا الحالة، بني ما يمكنلكش تكذب على المشاهد، يعني الحالة راه ما فيها ما يتخبى، كلشي بالوراق، كلشي بالدليل. وهذا المرض راه ما تمناش لخوك اليهودي ما حرك المسلم. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اخوتي ما يكره لك حتى شي حاجة ان شاء الله. قالوا لها ماما انت غتموتي وكتكذبي علينا كتقولي لنا لا. ما يكره لي والو، يزدو يزدو يزدو. الله يجعل ربي يشافيها ويعافيها بدعواتكم اخوتي الحباب. انا كنطلب من عندكم الدعوات اخوتي، كنطلب منكم الدعوات، تدعيو معاها وطلبوا معاها اخوتي. الله يجعل ربي اخوتي يشافيها ويعافيها اخوتي الحباب. هانا بنتي الحبيبة ديالي، كيما كتشوفوا ديال البنيته الكبيرة ديالها هي هادي، الوليد هذا وحده اخوتي، والولد الكبير عنده 16 عام اخوتي. اختي خديجة الحبيبة ديالي. سيري زا دوز. قلب على صندالتك. يلا قلب عليها راسك ولدي، خليني نصوبو. كما كتشوفوا خوتي العزاز، كنت كنوجد الغدا باش غادي نوجدو نصوبوها خوتي، وجات بنت عمتي الله يعطيها الخير، الله يكثر خيرها هي وراجلها عبد الواحد، الله يجعل ربي يحفظ لها وليداتها ويحفظ الناس اخوتي اللي حتى هما عطاو هذيك الامانة اللي جابتها مسكينه وتعذبت. شوف معي مستيخ حتى المسيرة راه ماشي يعني مسافة صغيرة. ما تبكيش خوك حسام، ما تبكيش اولدي، الله يعطيك الرضا، خليها له. شنو اللي خصك انت؟ شنو اللي خصك؟ شنو اللي خصك؟ شنو اللي خصك؟ وعطيها له. تيد باغيين يخرجوا يلعبوا بجوج. سير ما تبكيش صافي. اش واش تصوري ولا ما تصوريش؟ الا ما تصورتيش غندابز معاك. يلا سير. هاك. صور خوك الصغير. يلا سير. كما قلت لكم اخوتي، الله يعطي الخير للمسكينه الحاجة ودوك الناس. المهم انا ما عرفتش بنت عمتي هي اللي عرفتهم شكون هما. يلا يعطيهم الخير، جابوا لها الصخيره مسكينه، مشات تقدات ليها وجابت لها الصخيره. الله يعطيهم الخير، الله يجعلهم في ميزان حسناتهم. كما قلت لكم ناجيه وعبد الواحد راه ماشي مسافة قريبه، راه يعني من العروبية انسيخ حتى لهنايا لطرف الدنيا راه بعيدة بزاف. غير هذيك اخوتي راه اش نقول لكم، الله يجعل ربي يحفظهم، يحفظ لهم وليداتهم ويعطيهم ما كيتمناو اخوتي. كما كتشوفوا دابا راني غادي ندير لها هادشي في الثلاجة ان شاء الله باذن الله. غندير الغدا، حنا جبنا الحوت ان شاء الله باش نديروا الغدا ونصوبوا ونعطيهم اخوتي. ها ما تديوش عليا، اقسم بالله معاك تاثرت شوية قبيلة والله، قسما بالله انا كنت واقفة حتى طحت، ما عرفتش شنو وقع لي. الدنيا بدات كدور بيا هكايا، مع شت الوليدات مشاو عند امهم كيطيروا كيعنقوها خوتي وكيبكيو كيقولوا لها ماما انتي غادي تموتي وانتي كتكذبي علينا وكتقولي لنا يعني راك غتبراي. دابا حنا كنسمعوا كتقول بنا كيسمعونا يعني الناس المتبعين اخوتي، ما يمكنناش نكذبوا عليهم، ضروري كتقول الحقيقة، بنادم الحقيقة ما كتخبعش اخوتي. الله يجعل ربي يحفظها ويحفظ لها وليداتها ان شاء الله يا ربي في هذا النهار اخوتي. وانتم معايا دابا حتى نغسل دوك الحوت ونغسل ليها السخير داكشي اللي جابوه من الله يعطيها الخير، ونديرها لها في الثلاجة ان شاء الله اخوتي. انتم معنا غتجي دابا بنيتها راه سميتها هنا، هي اللي غادي تجي تعاوني، راه هي دابا اللي كتصورني. صافي بنيتي هاني هاني دغيا تعطلنا على الغدا. كما كتشوفوا خوتي لازال باقا روينه والله الا مازال هي هذيك. جات اختي ناجيه الله يعطيها الخير، عاوتاني جا خويا الطيب الله يعطيها الخير، غير هي خرجات مسكينه، خويا الطيب عاوتاني دخل اخويا، وبقيت هكا والله ما كملت الغدا بان مساكن كيجيو الله يعطيهم الخير اخوتي، ما كياكلوا ما كيشربوا مساكن، كيجيو غير كيشوفوها كيمشيو، الله يعطيهم الخير اخوتي مساكن. وبقيت هكا والله ما كملت الغدا. دابا الدراري كلشي جا. انا حبيت شنو بغيتي ابا؟ هاني حبيبتي الحريق اخيتي. واش هذاك المسكين كليتي ماما الفيتامين ديالك؟ ماشي فيتامين، خصها المسكين. مسكين الحريق ياك خديجة. اش يعطيني؟ ها ها تحت راسك. جيبوا اللي بغيتو وليدي. صافي سير اودي اللي بغيت. انا قلت لها قلت لي وانت خوتي بالزربه نصوب ليهم والله الا حتى انا ضغط. نوجدو شوية ديال الغدا. ها جا هنا. ها انا خالص. هانا صافي هو هذا درتو. بسم الله. حتى ديري في البريسلات. واخا. حيدي آية رفينة. الله يا حبيبها. حتى بلاتي نجيبوها الدنيا هاد. نتغداو ونسيقوها. نتغداو ونسيقوها نجمعها ونجلسو. يصوب الله يصوب. صافي قطعي. انا قلت لك نجيبو الخبز البارد ناكلو، عرفتو راه ما قلناهاش. فين نديرو؟ انا عرفت الخبز ما غيجيبوش. حتى البارد ناكلو مالو. عطيها لخالتي. هذا راه خبز. سيرتي عليا سيرتي عليا. دير غير فين ديرها من هنا. كما كتشوفوا اخوتي. هاي الغدا عاد وجد اخوتي، الدراري راهم جاعوا مساكن. هاد الخبيز ديال البارح قلنا قالت له ماما يجيبنا الخبز، ساعة ما جابوش. حتى هذا راه خبيز، هذا ناكلو بنعمة ديال الله سبحانه وتعالى. يجعل هي تقبل علينا. والله يا اختي شنو الله يجعل هي تقبل ان شاء الله يا رب. الله يجعل ربي يسهل عليك اختي اسماء. هاك اجي طلقها، اجي الحبيبة ديالي غسلي هذا. لا ماشي انت، اجي انت جلسي حداك. سير عندك طيحو، دير كوزين، دير كوزين. انت تاكلي غير شوية من هنا اختي، تاكلي الشليضه والفكوس ياك، الحوت فيه الزيت وداك الشيء. تنجيبو لك ان شاء الله لا الله نشوف لك شي بلانشا، تبقاي ديك البلانشا غير تبلانشي فيها هكا، لا زيت لا حتى شي حاجة باش ما يضركش الخبز. ناقص من الماكلة اللي تجيب لك التسممات وتجيب لك المضرة، ما تجيبلكش كي دير خدي. الشكر لله، الحمد لله يا ربي. صافي ديريها تما كاينه. وانتم اخوتي العزاز كتشوفوا الحيده ديالي شنو؟ وانا اللي من قليت. تاخذي حوته، سي حوته بنيت، كل حبيبه ديالي. يا ربي تفاجئ عليهم يا ربي يا ربي. تا انت يعطيكم كامل الزوج حتى خوك تا هو حويته. لا خصني نبقى حس. يعني نقي هيا تسالي خيتك وتجي تجلس. جيب كرسي حسام. هنايا. وكما كتشوفوا اخوتي هو هذا الفيديو ديالنا، كنتمنى تقبلوا عليه اخوتي. والله القسم راني من الصباح انا كنسجل غير شوية بشوية بشوية بشويه، لان جاو عندنا الحباب العزاز بحال وجهكم اخوتي. بنت عمتي الله يكثر خيرها، ولد عمتي تا هو الله يكثر خيره، مساكن ماكله وما شربوا اخوتي. والله القسم انتم كتشوفوا شحال راه ولد عمتي تا خرج بشي ساعة ونص عاد كملت الطيب، حيت البوطه عندها غير الصغيرة، حرصوا بشوية بشوية. والله يجعل ربي اخوتي اللي جا عندها الله يعطيه الخير، الله يكثر خيره ويوقف معاها، الله يجعل ربي يوقف معاه، واللي غير بالدعوة ديالو الله يجعل ربي يحفظو وينجيه في هاد الدنيا اخوتي. وفي هاد العواشر كنتمنى لكم الخير والربح اخوتي. الصوت ديالي عرفتو توحوح مشي على الله القسم بالعصب اخوتي. وما نطولش عليكم اخوتي العزاز الحباب، كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تبارطاجيوه ليا وتطلعوه بينا ان شاء الله. كنقول اي فلوس دخلتني في هاد الفيديوهات ان شاء الله تكون لهاد الوليدات اخوتي. انا ما غاديش نخدم على هاد الفيديوهات على حسابي انا، غنخدمهم على حساب الوليدات. الله يجعل ربي يوقف معاكم ان شاء الله، كما نتوما غتساعدوهم ربي يساعدكم ان شاء الله في حياتكم اخوتي. والله يجعل ربي يجيب الشفاء للجميع، ويجيب ان شاء الله اللي كيتمنى شي حاجة في هاد الدنيا يعطيها الله اخوتي. وما نطولش عليكم، حنا نخليهم يتغداو. السلام عليكم اخوتي العزاز.